جمر توقد أم شوق الذي اتقد يا لوعة القلب كم يشقى بما وجد شوق كما الجمر طول الليل أرقني ودمع طفل وحزن أنهك الجسد ما بين نارين أقضي الليل مكتئبا دام العيون على قلب الذي فقد أمضي وجرحي مسير الظل يتبعني أمضي غريبا شريد الفكر منفردا ساه ببعدك كم دنياي موحشة حد الجحيم وصبري اليوم قد نفدا ما لي سواك بهذه الأرض من أحد يحنو بقلبي إذا ما نبضه ارتعدا لا حب بعدك لا أحباب يا أبتي لا حب بعدك لا أحباب يا أبتي ضاقت علينا ولا نلقى بها سندا يحكي لي الباب في صمت ويسألني أيان يأتي وبالأشواق متقدا كذا الحوائق من برح النوى وهنت من فرع ما حزنت والساقطت كمدا منفى هو البيت لا أنس يهدهده منذ الغياب وصار الحزن محتشدا والعيش بعدك لا كالعيش يا أبتي أحياء نبدو ولكن ميتون ردا فكم نتوق إلى رؤياك أجمعنا مثل الصبايا وفينا الشوق متأدى لا شيء ينسي وإن طال الزمان بنا لن نبرح الحب حتى نبلغ الأمد.